شفنا مثل الطواحين عم تروح وبتجي زي هذا. كل ما لا عم تشد وتقوى، كل ما لا عم تشد وتقوى وبلشت بقى الأغراض تروح وتجي قدامنا، ونحن ما بقى نعرف شو بدنا نعمل بالبيت. الرفاية فتحت ابوابها وبلشت تفت علينا، يعني انحبسنا الناس بهالطرف وناس بالطرف الثاني. وقت اللي فقنا صار ترددها أكثر، صارت تزيد أكثر وأكثر وأكثر. حاليا هلا اكثر من 750 شخص. نحن من وقت ما استقبلنا فتحنا كل قاعات الدير لاستقبال العائلات، مثل ما شفتوا حتى صفوف الاولاد الصغار، كل شيء في عائلات كان نقدر نأمن لها أي خدمة أملنا لها إياها. أملنا الفطور اليوم الصبح، غدا، عشاء، أملنا تدفئة، أملنا الحمامات، أملنا أهم شغلة هي